بسم الله الرحمن الرحيم. معكم اخوكم ابو فرج. اليوم عندنا علبة راح نفتحها مع بعض اليو اس بي سي تو لايتنج او الوصلة اللي من الايفون الى الماك بوك. وصلة مهمة جدا، لازم كل واحد يكون عنده، اللي عنده ماك بوك هذه الوصلة المهمة جدا، لها استخدامات كثيرة راح نشرحها مع بعض على السريع. تابعني. هذه الوصلة مثل ما هو مبين هني، هذه الوصلة اليو اس بي مترين كيبل مترين. طبعا هي توصيلها من الايفون، توصل من الايفون الى الماك بوك. مهمة جدا، سعرها تقريبا 15 دينار كويتي او ما يعادل $50 امريكي للي يسأل عن سعرها. هذه طبعا الاصلية اللي من ابل، وتدعمها ابل طبعا. طول هذا مترين، طبعا في منه متر وفي منه مترين. هذا المترين اللي هني اللي انا اخذتها، هذا هني معها تعليمات طبعا، عليها كفالة، وابل تدعم هذه الوصلة. هذه طولها مترين تقريبا. مهمتها انك انت هني توصل تشبك، لان الماك بوك الواير اللي معاه هذا الواير اللي معاه الثاني، اثنينهم نفس المدخل، يدخل للشحن البلاك الشحن ويدخل في الماك. لكن انت تحتاج انك تشبك الايفون مع الماك. طبعا تشحن الايفون مع الماك مهم جدا، علشان عندك مثلا الايتونز او تاخذ باك اب لبياناتك كلها عن طريق هذا الكيبل اللي اصلا ابل ما توفره مع الماك. فانت لازم انت تشتري هذا الكيبل، ومهمته انه يوصل هني، تخلي الايفون، وهني تخلي الوصلة الثانية اللي مثل ما انتم شايفين تخليه للماك، تشبكه في الماك. سمعت الحين شبك في الماك واعطاك الصوت هذا، ويفتح لك هني الايتونز على طول، يفتح لك الايتونز مثل ما انتم شايفين هني الايتونز. راح تسوي، تقدر انت من خلاله للباك اب، مهم جدا، ونقل بياناتك. وهني يقول لك راح نقول له الوثوق، وهني نحط الرقم السري للايفون. ايضا يفيدنا في الشحن السريع. طبعا انت عندك البلاك اللي يكون مع الماك، تركب فيه هني الشحن، تركب فيه الواير الجهة الثانية وتركبه في الايفون. ولان الايفونات في الحديثة كلها تدعم الشحن السريع، فراح يشحن لك سريع نفس ما قالت ابل من خلال البلاك نفسه مال الماك والواير هذا اللي انت شريته. بالاضافة طبعا تقدر تشحن ايفونك من خلال هذا الكيبل، يساعدك على ايضا الشحن. من الاشياء المهمة لهذا الكيبل انك تقدر تعرض شاشة الايفون على الماك بكل سهولة. كل المحتويات اللي عندك على جهازك راح تنتقل هناك بكل سلاسة، وتقدر انت تسجل فيديو على الماك نفسه، وتقدر تنقله من خلال هذا الكيبل. تسجل، في ناس عندهم الماك يقدر يسجل عليه على طول، يسجل فيديو على طول على الماك نفسه من خلال هذا الكيبل. راح يفيدك هذا الكيبل في هذه الحركة. هذه كانت الاشياء المهمة لهذا الواير اللي فتحناه مع بعض وشفناه، وكان هذا فيديو سريع عن هذا الواير المهم.
أرجو أن هذا الفيديو عجبكم، لا تنسون اللايك والاشتراك في قناتي إذا كنت مو مشترك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.